اهلا وسهلا بخواتاتي صحاباتي ميماتي كديرين، لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا رب نلقاكم هذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم اختي نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم صالحه. نبداو كلامنا بالصلاة على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. بديت معكم الفيديو اختي من الوقيته ديال الصابون. انا كنطلع للسطح غادي ندوز شي حويجات. هنا دوزت غير في هاد الماكينة ديال المرتلوسي حاطاها في السطح، صافي صبنت فيها. انا ماكينتي البنات كنت نديرها عندي في الدار الوسط، كديرها في الطواليط صافي البنات، وما عرفتش مالها، كان النشافه ديالها ما بغاتش البنات تنشف ليا صافي، وما عرفتش مالها والله الا ما عرفتش مالها، واش كتخرج ليا حتى الماء. ايوا صافي طلعت غير عند مرتلوسي هنايا، صبنت في الماكينة ديالها، صبنت فيها هذاك الشيء صافي. غادي نبقى نصبن كلشي، بدا الحوايج نحيدهم عليا نصبنهم، غادي نحيدهم بعدا صافي. وعاد نهود اختي، نهود للشقايه ونهود للجميع، راكم عارفين من نهار الصابون، خصوصا هاد الماكينة بحال ما كان الماكينة غير العادية كتبقاي حاضيه بحال ما كتنشفي وكتشليهم البنات، تحيديهم من الماكينة وتشليهم وتعاودي ديريهم في النشافه، خاصك تقابليها ماشي بحال الاوتوماتيك. كتديري فيها الحويجات صافي وكتمشي تشقاي شقا كتخرجهم لك يعني مشلين، غير كتلحقي معصورين كتلحقي كتنشريهم. ايوا الحمد لله، اللهم لك الحمد. ان شاء الله يجيب ربي شي رزيق، وعلاش لا، ان شاء الله الحمد لله. دابا خاصني نصاوب غير الماكينة ديالي يا ربي، ان شاء الله نشوف مالها. ايوا هادشي اللي كتصبت معايا حتى هاد الفريج ديال المرح دار كيطبع عليا البنات بزاف، راكم عارفين مع وليدات الصغار، واغلبيه الوقت كنجلس تما كاين حتى هو يدوزتو معايا صافي. غادي غير يكرم، راني نطبقته صافي، غادي غير يكرم ونهودو باش نفرشو. ايوا هادشي اللي كاين. هذا هو اختكم النهار ديال اختكم صالحه كيفاش كيدوز. بعض المرات كيقعدوا في الصابون صافي. كنت هوت البنات والله الا البنات هوت، غير هوت البنات، هوت على هاد المعانات حتى هما. ياك رديت الغدا حدايا كيطيب، وجمعت الدار، كان راجلي اليوم ما خدامش برك يحك ليا في دوك، كيكمل لي في الحكة البنات ديال الناموسيه، حيت هي اللي باقا ليا. حكينا الماريو والكوافوزات الشي اللي كنا صبغناهم، بقات لينا غير الناموسيه صافي. كيحك فيها، كيحيد لي ديك الصباغه الكحلات هي كيحيدها ليها صافي، باش ان شاء الله حتى هي نصبغوها صافي. ختكم وتسالي عليا الروينه، كنت بغا نصبغ البيت البنات ولكن جاوني شي ظروف، الحمد لله اللهم لك الحمد. صافي ديك الفلوس اللي كنت باغا نشري بهم الصباغه البنات، يعني مشاو الحمد لله، ولكن الحمد لله على كل حال. هادشي اللي كاين نصبغ بهم البيت، ولكن ان شاء الله ينوب الله ان شاء الله يا ربي ويجيب شي ربي شي رزيق، راه غادي نصبغو. هادشي اللي كاين البنات، ولكن الحمد لله كتكون لنا دار بحث في قبل وكيولي لك في قبل، ولكن الحمد لله على كل حال. الانسان بشوية بشوية كما كيقولوا ربي كيسهل وصافي. هادشي اللي كاين، واخا بعض المرات ما كيكونش عندك الخاطر وال moral، ولكن الحمد لله كيجيو شي حوايج اللي كيأثروا عليك، ولكن هي الحياة ضروري البنات. الحمد لله على كل حال. والله البنات ان شاء الله كيقولك غير الصبر، كلشي كيتقاد مع الوقت، والانسان الصبر الصبر الصبر، والله البنات غير الصبر وصافي. صافي السنة كنحك في هاد المويعنات، هاد البريمه كانت عندي كنطيب فيها الكسكسو البنات، بقات في ديك الصفوريه ما بغاش تحيد ليا منها صافي. حتى هي حكيتها، سالات لي تسال ليا اوني صافي. درت غير داك الصابون البلدي البنات العادي ما عنديش صافي، كان عندي غير هاد الصابون البنات ديال الصابون البلدي اللي بالعكار الفاسي، والله هو اللي حكيت به صراحة. المهم حتى هو حكيت به، درتو غادي نحك به. المهم راه صابون بلدي صافي حكيت به. وهنا داك البراد البنات راه درت ليه غير شوية جافيل مع الماء صافي، وخليته على البوطه كيطبخ صافي، كتحيد منه كاع داكشي اللي دخلاني صافي. درت ضربتها ليه تا هو بحكه، وداك الماء ديالو غادي نخويه في ديك البرمة باش كيحيد ليا هنا كما كتشوفوا. راه عرفتي البنات صافي بحال يعني بحال حكيتي ملي كديري ليه داك الماء مع جافيل، والله بحال كتكوني حكيتيه صافي. غادي نضربها ليه حتى هو بحكه، غادي نحكو مزيان اختي. المهم حكيت غير دوك المواعيد اللي كنستعمل اليومية، بقات ليا البنات غير الكوكوط. الكوكوط كنت راده فيها الغدا، قلت ان شاء الله غير بعد ما نتغداو ونجمع المواعيد ديال الغدا صافي، تبقى ليا غير هي غادي نحكها. وشحال من حاجة باقي خاصني نحك، عندي شي قناجر وداك الشيء معلقاهم غير الفوق. هذاك قلت إن شاء الله دوك المعانات الكبار إن شاء الله شي نهار ونجبدهم، واخا راه عندي نقايه الصراحة حيت ما كنستعملهمش. قلت إن شاء الله شي نهار تا هما غادي نجبدهم إن شاء الله كاملين البنات، ونضربها لهم تما بواحد الحكة غير خفيفة، تكون الشميشه حارة ونطلعهم من السطح، نضربها لهم بواحد الحكة واحد الحكة صافي، ونهودهم ونعاود كندير لهم بلاستيكات وكنعلقهم الفوق صافي. حكيت هنايا هاد البرمة كما كتشوفوا، المهم حكيتها والحمد لله. المهم الانسان كينقي وصافي، هادشي اللي كاين. شوفوا ديك الصفوريه بقات ليا فيها الداخل ما بغاش تحيد صافي، وقلت لها خصني نحكها مزيان هنايا، نحكها بالجيكس البنات، نضربها لها بواحد الحكة نيت بحال الفركه هي هذيك صافي. المهم راه كتنقى بعدا ملي كتحكيها، وهادشي اللي كاين البنات الحمد لله على كل حال. وشكرا لكم بزاف البنات على التعاليق ديالكم الزوينة، وعلى اللايكات ديالكم، وعلى والله يا البنات. وكاين بعض الاخوات كيتفرجوا في الفيديو ما كيخليوش ليا like، ولكن الحمد لله يعني كنتمنى والله الا كنتمنى البنات انكم تتعاونوا معايا. ما بغيتش والو البنات، انا بغيتكم غير تتعاونوا معايا غير باللايكات وتبارطاجيو القناة ديالي باش تكبر ان شاء الله. هذا هو هذا الشيء اللي كاين، باش كتعاونوا مع اختكم صالحه. والله ربي اللي عالم البنات شحال انا محتاجه لهاد القناة، وشحال انا يعني قلت لكم شي حوايج البنات ان شاء الله غيجي الوقت ديالهم وغنعاود لكم الصراحة شحال من حاجة، ولكن الحمد لله كلشي كيجي في الوقيته ديالو حسن. هادشي الشيء اللي كاين البنات. والله البنات الصراحة ملي كنلقى شي تعليق زوين كيفرحني، كنشوف اخوات الحمد لله، انا الحمد لله مقتنعة وراضيه الحمد لله على كل حال. بعض المرات كيجيك شي حوايج اللي كيخلوك تنكاسري، ولكن كتجمع الوقفة وكتقولي على قبل الوليدات وعلى قبل شي حاجة خصني نوض نكافح انني نصور، واخا يكون ال moral البنات طايح يعني ما قادرة ديري حتى شي حاجة، ما كيكونش الخاطر باش انك تهز الكاميرا وتبقاي تصوري. ولكن ملي كتشوفي راسك انا محتاجه انك تصوري محتاجه هاد القناة، كتقولي خاصني نوض نكابر باش نصور نحط فيديو ان شاء الله. وانا الحمد لله هادشي اللي كاين. المهم راه كدير قناة قبال البنات، انا نجيكم الصراحة قناة قبال راه 5 سنين خدامه عليها والو ما طلعتش البنات. اش غادي نقول لكم، والو ما كاينش، ما كتدخل لك لا حتى شي مدخول لا حتى شي حاجة. وعاودت هاد القناة قلت لعل وعسى انني نلقى فيها الناس اللي تعاونوا معايا، والحمد لله نبدا ثاني نبدا من à zéro. ولكن الحمد لله والله البنات الحمد لله على كل حال. هادشي اللي كاين. كاين شي حوايج البنات راه ما كتقدريش انك تقوليهم في السوشيال ميديا، هو هادشي اللي كاين البنات. غير سمحوا لي بهذا الفيديو والله البنات، غير ما بغيتش نغبر عليكم وصافي، وهادشي اللي كاين. وكنتمنى البنات انكم تبارطاجيو القناة ديالي باش تبارطاجيو لي هاد القناة ان شاء الله، وتعاونوا مع اختكم صالحه هي محتاجه لكم. وشكرا لكل وحده خلات لي like واشتركت في القناة وخلات لي commentaire زوين حفزتني به صراحة. ملي كنقرا الكومونتيرات ديالكم وحق الله انكم كتحفزوني وكتخلوني انني نوض باش نصور فيديوهات اخرين. وهادشي اللي كاين. بعد ما كملت اختي لامي يعني دزتني غنحط لهم هنايا الغديوه. هنا كنت غير شوية ديال الدجاج، داكشي اللي عندي كان باقي عندي الدجاج درتو صافي. قلت لهم غير شوية ديال البطاطا بحال هكايا والزيتون. الحمد لله اللهم ادمها نعمه يا ربي واحفظها من الزوال. الغديوه ديال ختكم البسيطة الحمد لله. المهم حطيتها غير حاطه غير عشوائية كيف ما كتشوفوا، ولكن جات واحد المريقه الصراحة اللي خاطره ولا صوص ديالها مزيناتو. خيركم في ديوركم البنات، واللي كتوحم تسمح ليا. وشكرا لكم بزاف بزاف بزاف، والله يحفظكم ليا يا ربي والله يخليكم ليا. المهم مريقه عادية كنقول لكم، خليت لكم راحة الله وخليت لكم السعادة. يلا والسلام عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.